الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اغسل قلوبنا بماء الثلج والبرد ونقض قلوبنا من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا ونسائنا وأطفالنا وشبابنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من
فتنة النار وعذاب النار وفتنة القبر وعذاب القبر وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وشفاء من كل داء اللهم ارفع عنا وعن العالمين الوباء واشف المصابين بهذا الداء يا مجيب الدعاء اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وبركة في العمر وصحة في الجسد وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا سكرات الموت وغمرات الموت برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا رزقا يزيدنا لك شكرا وإليك فاقة وفقرا وبك عمن سواك غني يا ذا الجلال والإكرام اللهم اجعلنا ممن دعاك فاجبته واستهزاك فهديته واستنصرك فنصرته وتاب إليك فقبلته برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والمحزن والنظرة اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا بيتا إلا رحمته ولا دينا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم اغفر لنا في شهر رمضان اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا وتلاوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله